السلام عليكم، معكم أسماء على قناة أسرار روحية لاجتياز الامتحانات. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا فيديو فيه تمرين خاص لأصحاب الباك سنة ثانية concernant le cours ديال la régularisation de stock. On va prendre un petit exercice. هنا عندنا l'entreprise نجاح vous communique les renseignements suivants. عطاونا les types de stock اللي عندهم، عطاونا des valeurs في l'inventaire في الاخر ديال العام ديال 31/12/2008، عطاونا les valeurs d'inventaire au 31/12/2009 بالنسبه لل stock ديال la marchandise، ديال la matière première، ديال produits finis. Après, قالوا لنا que l'inventaire extra-comptable au 31/12/2009 fournit les renseignements suivants. عطاونا un montant ديال les achats de marchandises، وعطاونا un montant ديال les achats de matières premières، وعطاونا un montant ديال vente de produits finis. Travail à faire. اول حاجه قالوا لنا باش اننا حنا نحسبوا de calculer les différentes variations et donner leur signification. Donc شنو هي la formule ديال la variation de stock؟ Comment on calcule la variation de stock؟ La variation de stock تتكالكولا ب la différence ديال stock final و stock initial، يعني تنشدو la variation de stock. Donc هنا la formule ديال variation de stock، شنو هي la formule ديال variation de stock؟ هي غادي نشد stock final غنقص منه stock initial. على حساب هنا التمرين خصني نقلب فينا هما stock initial وفينا هو stock final. Contrôle V، نشوف علاش ما بغاش تهز ليا. Contrôle C. Le dernier fait contrôle V. مزيان. Donc هنا كيف ما قلت لكم ان la variation de stock كيفاش تتحسب هي stock initial moins stock final. Donc حنا la variation ديال خصنا نحسبو la variation ديال la marchandise، ديال stock ديال la marchandise Donc حنا خصنا نحسبو la variation stock de marchandises، خصنا نحسبو la variation ديالاش؟ De matière première، وخصنا نحسبو la variation ديال produit fini. Donc هنا هاد les trois variations هادو ديال هاد les trois stocks اللي عندي خصني نحسبهم. Donc شنو هي la formule ديالي؟ كيف ما قلت لكم la formule كيفاش نديرو تنحسبوا la formule؟ La formule تنحسبوها هي stock initial moins stock final. Donc هنا في les données خصني نجي نقلب فينا هو شحال عندي في ال montant ديال stock final وشحال عندي في stock initial. Donc هنا على حساب les données اللي تعطات ليا هنا، فين ممكن ليا انني نعرف هنا stock final من stock initial؟ هنا اصلا عطينا هنا واحد l'information que l'inventaire extra-comptable au 31/12/2009، c'est-à-dire انا تنخدم في les travaux ديال 2009، يعني ان 2009 هو stock final و 2008 غيكون ليا هو stock initial. Donc 2009 هو stock final و 2008 هو stock initial. Donc غادي نمشي نشوف شحال عندي انا في stock final ديال شكون؟ ديال la marchandise. Stock final ديال la marchandise عندي فيه، stock final ديال la marchandise عندي فيه هي 320 ألف درهم. غادي نقص منها stock initial اللي هو شحال عندي فيه؟ عندي فيه 344 ألف درهم. Donc هنا غتخرج لي واحد la variation بال moins. Donc غادي نمشي عاوتاني ال variation ديال la matière première، قالوا لي هي stock final غنقص منها stock initial. شحال عندي في stock final ديال la matière première؟ Stock final ديال la matière première عندي فيها 270 الف درهم. 270 الف درهم الى نقصتها من 216. ل 1700 غادي تعطيني واحد la variation اللي هي ديال 53300، variation اللي هي positive. غادي نمشيو نشوفو la variation de produits finis. شحال عندي في stock final؟ Stock final عندي فيه هي 494000 درهم، غادي ننقص منها 533400، غتعطيني une variation اللي عندي بال moins ديال 39400. دابا حنا حسبنا، خاصنا دابا نعطيو la signification. La signification كيف ما déjà قلت لكم، غادي نمشي انا للطابلو ديالي. قبل ما نمشي للطابلو ديالي غادي ندير واحد اللعيبة هكا وغادي نخدم. شنو قلنا هنا؟ قلنا هنا اول حاجة فاش نبغيو نشوفوا la signification، باش نعطيو la signification اول حاجة تنديروها هي تنكومباريو، يعني تنقارنوا ما بين stock final، ما بين stock initial و stock final، تنشوفوا شكون اللي كبير شكون اللي صغير. دابا حنا بالنسبة la marchandise، la marchandise stock initial عندي فيه 344000 درهم و stock final عندي فيه 320000 درهم. Donc هنا stock initial عندي كبر من stock final. Donc هنا غادي نجي نكتب stock initial كبر من stock final، نخليها. نمشي عاوتاني ديال la matière première. La matière première عندي 216700 و stock final عندي فيه 270000 درهم. Donc هنا عندي stock initial عندي صغر من stock final. غادي نمشي la variation ديال produits finis. شحال عندي في stock initial؟ عندي فيه 533400 و stock final عندي فيه 494000 درهم. Donc هنا عندنا stock initial عندي كبر من شنو؟ من stock final. Donc مزيان، غادي نجيو donc هنا غنمشيو نرجعو داك الطابلو كيف ما شرحت لكم في فيديوهات قبل. اللي ما شاف شي الفيديو يعاود يرجع ليه باش يشوف كيفاش شرحته. Donc هنايا حيت هنا دابا نيشان غادي نمشي باش نخرج التمرين. Donc هنا غادي نجيو نشوفو هنا عندي stock initial عندي كبر من stock final، donc عندي déstockage. شتي هاي بما ان عندي stock initial عندي كبر من stock final donc déstockage. Donc غادي نجي لهنايا وغادي نكتب هنا هي. Donc هنا il s'agit d'un déstockage. Donc بالنفس هنايا il s'agit d'un stockage، حيت عندي العكس ها هو، حيت انا هنايا عندي هنايا العكس. Donc هنا il s'agit، donc هنا على حساب le cas هنا قلنا بانه الا كانت عندي صغر il s'agit d'un stockage، ها هو une variation اللي هي positive c'est-à-dire stockage. Donc مزيان. وبالنسبة لل cas الاخرانية donc il s'agit d'un déstockage، حيت عندي stock initial كبر من stock final. Donc هنا il s'agit d'un stockage. غندير هذه contrôle C وغنجي نحطها هنايا contrôle V. بالنسبة لل stockage déstockage اللي عندي غادي نجي نشوف عندي déstockage في la marchandise وعندي déstockage في produits finis. غنشوف كل وحده في ال signification ديالتها. عندك هنايا déstockage في la marchandise اش تعني ليا؟ الا كانت عندي انا déstockage في la marchandise c'est-à-dire ان عندي augmentation ديال les charges، وإلا كان عندي déstockage ديال ال produits finis تتعني ليا diminution ديال les produits. Donc هنايا عندي augmentation، donc هنا cela signifie انها عندي هنايا augmentation ديال شنو؟ Augmentation ديال les charges. هذه تتعني لي بانها déstockage اش تعني؟ تعني عندي انا augmentation c'est-à-dire هنا c'est-à-dire augmentation des charges. وإلا كانت عندي déstockage بالنسبة لل produits finis يعني عندي c'est-à-dire Diminution des produits. Donc غادي نشوف le cas ديال stockage. Le cas ديال stockage واش عندي la matière première. Donc غنرجع للطابلو ديالي وغادي نشوف شنو هي la signification ديالتها. La signification ديالتها قلنا بان راه عندنا stockage وديالاش؟ ديال la matière première. Donc هنا عندي diminution ديال les charges, c'est-à-dire انا عندي diminution ديال les charges. Donc هنا c'est-à-dire stockage, c'est-à-dire diminution des charges. هذه هي la signification اللي حنا تنهضروا عليها. Donc اول حاجه تتكومباريو ما بين stock initial و stock final. من بعد عاد تجيو تتشوفوا نتوما فاش من stock، واش عندكم la diminution ولا عندكم l'augmentation، واش عندكم stock ديال la matière première ولا ديال la marchandise ولا ديال produit fini، باش تعرفوا راسكم واش نتوما عندكم diminution ولا عندكم augmentation. بالنسبه لهاد الجمل هادو، هاد la signification كيف ما هي كتبوها، ما تبدلوا ما والو، تبدلوا غير على حساب les données اللي عندكم في l'information. Il s'agit d'un، الا كان عندك stockage تحط stockage، c'est-à-dire غتبقى هي هي، وغادي تشوف واش عندك augmentation ولا عندك diminution. Donc دابا on va passer la réponse ديال la question الثانيه. Donc هنا la réponse ديال la question الثانيه قالوا لينا اننا حنا on doit passer la question الثانيه، قالك passer au journal les écritures de la régularisation nécessaire. كيف ما déjà شرحت لكم قبل، باش حنا تنبغيو نمشيو ندوزو حنا la régularisation تيكون عندنا واحد l'écriture type. ديك l'écriture type هي اللي غادي نجي دابا نهزها انا ودابا نخدم بها ونوريكم كيفاش غتخدموا بها. Donc هنا هادي نهزها. Donc بالنسبه les écritures comptables، شنو هما les deux écritures comptables اللي خصها تكون عندنا؟ اول حاجه خصنا l'annulation، on annule، تنديرو l'annulation ديال l'écriture ديال stock initial و après on constate stock final. سهله. Donc هنا contrôle V، غادي ندير هاد débit و crédit غادي نسوبريميهم حيت ما عندي ما ندير بهم. Donc هنا غادي نجيو نشوفو شحال من stock انا عندي. Stock عندي stock ديال la marchandise، ديال la matière première وديال produit fini، وهما هادو نيت اللي عندي في l'écriture type. عندي ديال la marchandise، عندي ديال la matière première، وعندي ديال produit fini. Donc هنا غادي نجي اول حاجه غنبدل la date d'exercice. انا اللي عندي هنا c'est 2009. Donc هنا غنخلي نحيد ديك un وغندير في بلاصتها 2009. غادي نجي les écritures، les numéros de compte في بلايصهم باللي ديالهم كيف ما هما. غادي نجي شحال عندي في stock initial ديال la matière première، ديال la marchandise؟ عندي فيها هي 344 الف درهم، ها هي. شحال عندي stock initial ديال la matière première؟ هي 216700، ها هي. شحال عندي في stock initial ديال les produits finis؟ هي 533400، ها هي. Donc هنا غادي نجي غادي ندير copier-coller بالنسبه للاخرين باش يكون عندي l'équilibre tout simplement، يعني ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. Donc هنا غادي نجيو غادي نديرو هادي بحال هكا، نديرو هادي comme ça، وغادي نديرو هادي comme ça. انا غير تيعجبني نخدم في l'Excel حيت تيسهل عليا الخدمه. Donc هنا نتوما ماشي مجبرين انكم تخدموا في l'Excel، نتوما غادي ترسموا هادشي في الاوراق ديال في الكتاب ديالكم ديال مخصص في la comptabilité. وحاولوا انكم تدوم، اللي غنصحكم هي دابا au niveau ديال la comptabilité غادي تهزوا واحد الكتيب غادي ديروا فيه الدرس ديالكم، les formules اللي خصكم تحفظوه، ومن بعد غادي تمشي لواحد الجهه وحده اخرى à part، ديروا قسموه على جوج، جهه فيها غير les formules ديال les calculs، والجهه الثانيه ديروا فيها la comptabilisation ديال كل cours. كيف دابا ديال la régularisation de stock كتكتب la comptabilisation ديال la régularisation stock. هاد l'écriture انا اللي شديت دابا درت ليها copier-coller. Donc هنايا بالنسبه ل libellé غنخليها كيف ما هي حيت libellé ما تيتبدلش لينا. Donc هنا غادي نمشيو la constatation de stock. كيف ما قلنا غادي نبدلو في la date. هادو غيبقاو لينا هما هما. شنو اللي غادي نبدل؟ غنحاول نبدل انايا هنايا غير les montants ديال stock final. شحال عندي في stock final ديال la marchandise؟ عندي فيه 320 الف درهم. ها هي 320 الف درهم. Donc هي اللي غادي نجي نعاود نديرها هنايا. ها هي ال variation ديالها، la marchandise تمشي مع la variation ديالها. La matière première، شحال عندي في stock ديال la matière première؟ 270 الف درهم. ها هي 270 الف درهم، حتى هي غادي نمشي ندير ليها débit ال crédit ديالها. وبالنسبه للاخر، ال produits finis، شحال عندي في stock final ديال ال produits finis؟ عندي فيه 494 الف درهم. ها هي غادي نجي نكتب هنايا 494 الف درهم، 494 الف درهم. كيف ما تتشوفوا، هذاك l'écriture type غير جيت هزيتها حطيتها كيف ما هي. فاش جيت modifiيت juste في les montants، كل حاجه حطيت ليها ال montant ديالها. يعني انني انا فاش نبغي نجي نخرج التمرين، اول حاجه شنو اللي خصني نمشي نعرفها؟ وهما les différents types اللي عندي ديال stock. عرفتهم، donc بيهم باش غادي نتبازا باش انني انا نعرف l'écriture اللي غادي نكتب. Stock اللي عندي غادي نكتبو، اللي ما عنديش غنحيدو. Donc صافي. Donc دابا هنا on va passer l'écriture اللي من بعدها، ال question اللي من بعدها. قال لك هنا on doit présenter les soldes ديال les comptes de stock concernés. انا شحال من compte انا عندي هنايا؟ انا عندي 3 comptes ديال la marchandise و 3 comptes ديال les variations. يعني عندي compte ديال la marchandise، ديال la matière première، عندي compte plutôt، سمحوا لي، عندي compte ديال la marchandise، عندي compte ديال la matière première، وعندي compte ديال les ventes، les comptes ديال stock ديال les produits finis. وبالنسبه les variations، عندي 3 variations: عندي compte ديال la variation ديال stock de marchandise، compte de variation ديال la matière première et compte ديال la variation de stock ديال ال produits finis. Donc فاش نجي تنقول لكم les comptes، هي c'est-à-dire دوك la T اللي كنتو déjà نتوما عرفتو، هذاك ال compte schématique لي sous forme de T. Donc هنا انا déjà انايا عندي un modèle ديالهم، غير غنمشي نهزهم. Donc هذا الموديل هذا دابا كيف باش ندير لكم انا écriture type، غادي تحاولوا انكم تحبسوا الفيديو، تهزوا داك الطابلو كيف ما انا رسمته، حاولوا انكم نتوما تكتبوه كذلك في هذا. دابا هذا انا غادي نجي نهز دابا هادو les comptes schématiques. ها هما les comptes schématiques ديال البينا. سمحوا لي على التنهيده هذه، ولكن راه vraiment contrôle C. Donc غادي نجي لهنايا وغادي ندير contrôle V. Exercice، غنمشي ل exercice وغنحط contrôle V. Donc هنا عندي ال compte ديال la matière première، ديال la matière première، c'est pas grave. Donc هنا les comptes schématiques ديال البينا، عندي ديال stock ديال la matière première. Donc contrôle C، نجي لهنايا غنحط contrôle V و contrôle V، غير غادي نبدل. Donc هنا شحال من compte عندي؟ عندي compte ديال la matière première، ديال marchandise. Donc هذا غنبدل فيه les données ديال la marchandise، عندي ديال la matière première، وعندي ديالاش؟ ديال produits finis. Donc هذا stock ديال produits finis. اش يقول لك هاد ال schéma هذا؟ تيقول لك ترسم T، تيكون عندك ال solde initial في ال débit وفي ال crédit. ال montant ديال ال solde initial غتحطو في ال débit وغادي تحطو في ال crédit، وال montant ديال ال solde final غادي تحطو ليا، فاش غادي تحطو؟ غادي تحطو في الجهه ديال ال débit. Donc هادشي اللي غادي نجي ندير. شحال عندي انا في stock initial؟ ديال la marchandise، stock initial ديال la marchandise. غنمشي لل journal ديالي، شحال عندي، شحال لقيت فيه؟ ها هو هذا، هي 344 الف درهم. ها هي stock initial، غادي تعاود نفس ال montant غيتعاود. وشحال عندي انا في stock final ديال la matière première؟ هو هذا، فينا هو هذا. Donc هذا c'est un solde اللي هو débiteur، solde débiteur ديال 320 الف درهم. Donc هنا غادي نمشي عاوتاني la matière première، شحال عندي في stock initial ديالها؟ غنمشي لل journal l'écriture ديال l'annulation، غنمشي نقلب فين عندي انا stock ديال la matière première، عندي فيها 216700، هي اللي غتعاود ليا عاوتاني هنا telle quelle. شنو اللي خصني نمشي نشوف هنايا؟ خاصني نمشي نشوف stock ديال la matière première اللي عندي فيها 270 الف درهم. Donc هذا c'est un solde débiteur، solde débiteur ديال اش؟ ديال 270 الف درهم. Donc غادي نمشيو la matière ديال stock ديال produits finis، شحال عندي stock initial ديال produits finis؟ غنمشي l'écriture ديال l'annulation، نقلب على stock ديال produits finis، لقيتو عندي فيه هي 533400. هادي c'est la même، تتعاود، donc le même montant تتعاود. بحال هنايا stock final هي 494 الف درهم، وهذا c'est un solde اللي هو débiteur. دابا غادي نجيو لهذا اللي سميتو ال compte ديال ال variation. Les comptes variation هما les comptes ديال CPC. Les comptes اللي تيبداو لك ب les variations هما ce sont des comptes ديال CPC، و les comptes اللي تيبداو لك ب stock ce sont les comptes ديال le bilan. باش نتفاهموا حنا على هاد القضيه هادي. Donc عندك هنا غادي نحاول غير نبدل غير السميات. هادي variation ديال la marchandise، هذا 71231، هادي la variation ديال produits finis. Donc هنا كيف ما قلنا هنا تنحطو stock initial و stock final. شحال اللي انا في stock؟ غنرجعو ال compte schématique الاولاني اللي عندنا ديال la marchandise. شحال عندي انا في stock final initial؟ عندي هو 344 الف درهم، هي هذه. غنجي نحط 344 الف درهم، نجي نكتبها. شحال عندي في stock final؟ عندي في stock final هي 320 الف درهم، غادي نجي نكتبها هنايا هي 320 الف درهم. هنا غادي نجيو نشوفو هنا شحال عندي في ال total ديال ال débit 344 الف درهم، وشحال عندي انا في ال total ديال الكريدي 320 الف درهم. Donc هنا عندي un solde اللي هو débiteur، ها هو solde débiteur ب la différence. الا شدينا حنا 300 stock final نقصنا منه stock initial، غتعطيني هي c'est un solde débiteur ديال ناقص 24 الف درهم. Donc غادي نجيو عاوتاني هنايا شحال عندي انا في stock initial؟ Stock initial عندي هي 216700، مزيان. وشحال عندي انا في stock final؟ Stock final عندي فيه 270 الف درهم، ها هي. Donc هنا غادي نجي نشوف غير بعينيا شحال عندي في ال total ديال l'actif ديال ال débit، عندي فيه 216700. وشحال عندي في ال total ديال الكريدي؟ 270 الف درهم. Donc هذا انا اللي عندي هنا c'est un solde créditeur، ياك؟ بشحال؟ ب la différence اللي هي stock final غنقص منها stock initial. هذا راه ال fonctionnement ديال ال compte، هذا راه déjà تكونوا شفتوه في ال sixième، وما عرفتش واش نتوما باقي شديتوه ولا ما شديتوهش. المهم راه تيتفونكسيونا بحال هكا. Donc هنا عندنا شحال عندنا في stock initial؟ Stock initial عندنا فيه هي 533400. وشحال عندي انا في stock final؟ Stock final عندي فيه 494000 درهم. هنا شكون اللي عندي كبير، ال débit ولا الكريدي؟ عندي اللي كبير هو ال débit. Donc هنا غادي نجي ندير هنايا la différence solde débiteur. Donc شحال غادي دير stock final؟ غادي نقص منها شنو؟ Stock initial اللي غتعطي بال moins اللي هي ناقص 39400. هادو راه هما دوك les variations اللي déjà حنا حسبناهم في الاول. Donc هذا donc على هذا الحساب هذا الا كان عندي انا un solde débiteur تعني ليا راه عندي des stockages، شتي. وإلا كان عندي انا un solde اللي هو créditeur، هذا c'est un هذا solde créditeur و solde créditeur. وعندك الا كان عندك solde، نحاول هذه نحطها هنا في الفوق. وإلا كان عندك solde وإلا كان عندك stockage تساوي لك solde créditeur. Donc فاش غيخرج لك بال moins غتعرفوا بانه c'est un solde débiteur. Alors الا خرج لك بال plus راه c'est un solde اللي هو débiteur. Donc هذا راه c'est un désstockage. هذا هي la réponse ديال la question الثانيه. دابا donc غنمشيو ندوزو la quatrième réponse اللي قالوا لينا on doit calculer le montant ديال les achats revendus, le montant ديال les achats consommés de matières et fournitures ou la production ديال l'exercice. Donc غادي نبداو هنا les formules راه déjà حنا شفناهم قبل، ولكن غادي ندير عاوتاني un petit rappel. Donc هنا غادي نجي لهنا juste ناخذ غير les formules. Contrôle C، ناخذ juste les formules ونجي نخدم معاكم. Donc هنا قالوا لك on doit calculer le montant ديال les achats, le montant ديال achat revendu de marchandises, achat net de matières et fournitures consommables ou ديال la production d'exercice. Donc هنا la formule اش تقول لنا هي l'achat net de marchandises moins la variation. C'est quoi les achats nets? Les achats nets هما les achats اللي عندي ديال la marchandise في داك العام، غنقص منهم les 3 R، هذوك هما اللي تيعطيوني l'achat net، عاد غنقص منهم la variation. انا هنا على حساب التمرين ما عطاونيش les 3 R، ولكن عطاوني juste ال montant ديال les achats. انا ال montant ديال les achats في هذا العام هذا شحال عندي فيهم على حساب l'exercice؟ عندي فيه هي 1,677,800. Donc هنا les achats اللي عندي انا هنا، donc les achats اللي عندي انا هنايا هي 1,677,800. كيف ما قلت لكم خصني نقص منها les 3 R باش تعطيني les achats nets. هنايا ما عنديش les achats nets، ما عنديش les 3 R، donc ناقص صفر غتبقى ليا هي. Donc هذيك ناقص صفر غتبقى ليا c'est la même، غتبقى ليا هي 1,677,800. شحال عندي في la variation de stock؟ La variation de stock عندي ديال la matière ديال la marchandise. La première question اللي جيت انا حسبتها لقيتها عندي بال moins ناقص 24,000، ها هي ناقص 24,000. Donc هنا الا جينا حنا عندي اصلا la relation بال moins، donc ال moins مع ال moins تيعطيني ال plus. Donc هنا غادي تكون عندي هنايا ال plus، donc plus شنو؟ Plus 24,000. هذه راه c'est une relation ديال ال maths، راه ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. Donc contrôle X contrôle V غادي نجي، donc غادي نشد 1,677,800، غادي نزيد عليها شحال؟ غادي نزيد عليها 24,000. هي normalement خصني ننقص حيت la variation تتنقص، ولكن علاش تزادت؟ حيت انا اصلا عندي داك la variation عندي بال moins، donc la variation بال moins مع هاد ال moins هذا اللي عندي انايا في la relation تيتحول ليا ال plus، عليها هنايا انا راه تزادت ليا. Donc هنا la variation ديال la marchandise عندي فيها هي 1,701,800. Donc دابا غادي نمشيو نشوفو la variation نشوفو les achats nets de matières et fournitures consommables. شنو هي la formule ديالهم؟ قالوا لي هي تتشدي les achats ديال la matière première، يعني ال montant ديال les achats ديال la matière première تتنقصوا منها la variation ديال la matière ديال stock de matière première، تتزيد عليه les achats de matières et fournitures consommables، تتنقص منه la variation ديال stock matières et fournitures consommables، عاد تتنقص les 3 R. انا les 3 R ما عنديش، ال matières et fournitures consommables حتى هي ما عنديش. شنو اللي عندي انا على حساب les données؟ انا عندي juste les achats ديال la matière première. Donc هنا ال montant ديال les achats ديال la matière première شحال عندي فيها؟ عندي فيها 1,747,000 درهم. Donc غادي نجي نكتبها انايا هنا، ها هي 747 ألف درهم. كيف ما قلت لكم، شحال عندي في la variation؟ La variation غادي نديرها هنا بال moins وغادي نمشي نشوف la variation. La variation هي la première question حنا اللي خدمناها، la variation ديال la matière première. شحال لقينا la variation ديال la matière première؟ لقيناها هي 53,300. ها هي عندي بال plus، donc 53,000 درهم. Donc هنايا غادي نجي غنقصها من 53,000 درهم. Donc ها هي ناقص 53,300. Donc هنا غادي نجي غادي ندير contrôle C، contrôle V. Donc هذا الى نقص منها هادي غادي تعطيني واحد ال total ديال 1,693,000 درهم و700. Donc دابا غادي نمشيو ندوزو la formule الاخرانيه اللي قال لنا باش نحسبوها، هي la production d'exercice. La production d'exercice اش تنحتاجو؟ تنحتاجو ال montant اللي تيكون عندنا ديال les ventes de biens et services، غادي نزيدو عليها la variation. هنا ما تتنقش، بالنسبه les achats تنقصو، alors في ال production تتزاد la variation ديال les produits finis. Donc قلنا هنا غادي نشدو les ventes، غادي نزيدو عليهم la variation وغادي نزيدو عليهم les immobilisations produites par l'entreprise elle-même. هاد les immobilisations produites par l'entreprise elle-même ما عندناش. شنو هي بعدا هاد les immobilisations produites par l'entreprise elle-même؟ هي كيف بحال مثلا واحد النجار، هو اش يدير داك النجار؟ واحد ديما تيصاوب السدادر وتيصيفطهم تيبيعهم لل client. هو هنا لا، صيفط واحد، صاوب واحد السداري واستعملوه هو راسو، حطوه هو في l'atelier ديالو. هذه هي اللي تيقصدوا بها l'immobilisation produite par l'entreprise elle-même. Donc هنا قلت لكم l'immobilisation produite par l'entreprise elle-même ما عنديش هي، donc هذيك غادي تكون عندك صفر. شحال عندي انا في ال montant ديال les ventes de biens et services؟ على حساب التمرين عندي ال montant ديال هذا هو 1,974,800. ها هي هي 1,974,800، ياك؟ شنو قلنا؟ غادي نزيدو، ما عندناش النقصان هنا في la variation. بالنسبه لل production d'exercice تزاد ما تتنقص، زائد la variation ديال produits finis. شحال عندي la variation ديال produits finis؟ اصلا انا عندي بال moins، بال moins ديال شحال؟ ناقص، عندي بناقص 39,400، 39,400. Donc هنا زائد ناقص 39,400. هنا ال plus مع ال moins، ال moins هو اللي تيغلب، donc غيولي عندي هنايا بال moins. Donc هنا غادي تتساوي لك donc هنا normalement la variation تتزاد، ولكن هنا le signe عندي بال moins. Donc هنا شكون اللي تيغلب، ال plus ولا ال moins؟ غادي تغلب ال moins. Donc هنا غادي نشدو هادي وغادي نقصو منها هادي، غادي تعطيني هي 1,093. علاش؟ Attendez، بلاتي عافاكم، نحاول نستذكر les relations، نحاول نتفكرهم حيت انا راني نسيتهم. فين هاديك غتنقص؟ Donc راه هادي غادي نقص منها 93,400، هي هذيك. Donc هي هذيك كيف ما قلت لكم، غنشدو هاد ال montant هذا حيت ال plus normalement هنا راه خدت ال plus هادي. Donc. Donc هي هذيك، حيت هنا عندي ال plus مع ال moins تتولي ليا ال moins، donc غادي تحيد. هي ديك 1,935,400 هي هذيك. Donc هنا ال question اللي عندنا من بعد وهو اننا هنا on doit établir le bilan و établir le CPC. باش ن établir le bilan CPC، حتى هو عندنا واحد الموديل. داك الموديل غادي نهزو، غادي نديرو ليه copier coller، ياك؟ وغنخدمو عليه tout simplement. ها هو، يعني ماشي شي حاجة اللي هي صعيبه. هاد la comptabilité هادي شي حاجة اللي هي بسيطة لواحد الدرجة banale. Donc هنا خصنا غير نخدمو شوية ديال العقل، وخصنا نعرفوا ان اي information تعطاتنا قبل غنعاودو نخدمو بها. راه ماشي تعطات لينا غير هكاك حيت هما بغاو، ولا غادي نعاودو نخدمو بها. Donc هذا هو الموديل ديال le bilan. ال bilan مناش يتكون؟ تيتكون من واحد deux côtés، عندك فيها l'élément وال montant. تنجيو تنكتبو stock، تنشوفو les stocks اللي عندنا. هنا عندي 3 stocks، عندي ديال la marchandise، ديال la matière première وديال produit fini. هنا ديما تنحطو stock final. شحال عندنا في stock final ديال la matière première؟ غادي نمشي نهزو نيشان من ال journal ديالي، ما عندي فين نتلف. هاهي، نمشي نيشان ال journal ديالي ونشوف شحال عندي في stock final ديال la matière première في l'écriture ديال constatation ديال le nouveau stock. Donc غادي نمشي عاوتاني ال journal ديالي فين عندي la constatation ديال le nouveau stock ديال matière première، وغادي نجي نحطو، هي 270 الف درهم. ها هي. شحال عندي ال produit fini؟ غادي نمشي ال journal ديال ال constatation ديال le nouveau stock ديال شنو؟ ديال produit fini، وال montant اللي عندي في ال journal هو اللي غادي نجي نحط. ها هو، جيت حطيته. Donc ها هو le bilan، حطيته. Donc هنا le CPC مناش يتكون ليا؟ تيتكون ليا من جهة ديال les ventes ديال produits de biens et services، ومن الجهة ديالاش؟ ديال l'achat d'exploitation. هنايا ديال l'achat d'exploitation، هنا راه déjà طلبوا منا اننا حنا نحسبوا واحد l'achat revendu. ها هي l'achat revendu، هي la question اللي كانت من قبل هاد le bilan هذا. شحال لقينا حنا في l'achat revendu؟ لقينا فيها هي هذه اللي déjà انا درتها لكم بهذا اللون هذا. شحال عندنا حنا في l'achat ديال la matière et fournitures consommables؟ شحال لقينا فيها؟ هي هذه. Donc هذه بالنسبة لهذه. Donc هنا غادي نمشيو نشوفو هاد الصوت هذا دار لي الاراره، ما عليناش، سمحوا لينا على هاد الصوت هذا، ما عرفتش واش غادي تسمع لكم ولا لا. سميتو كاع هنايا. غادي ندوزو لشنو؟ Les ventes produits. شحال عندي انا في les ventes ديال produits على حساب les données اللي تعطاو ليا؟ تعطات ليا عندي فيها 1,974,800، ها هي. وشحال عندي انا في la variation ديال produits finis؟ راه عندي بال moins ديال شنو؟ ديال ناقص 39,400. بهكا غنكون ساليت هاد التمرين هذا. نتمنى نكون انني شرحت مزيان ووصلت لكم l'information. اللي عنده اي تساؤل مرحبا به، يقول لي فين عنده المشكل، يتواصل معايا في الواتساب فين عنده المشكل ونشوفوا نحلوه معاه. مع السلامه. ولكن قبل خدموا التمرين، خدموا التمرين. انا اصلا ما نحطش لكم la correction ديال التمرين حتى تكونوا نتوما خدمتوه، وراه طولت لكم في الفيديو، ولكن هذا الفيديو هذا واخا طولته راه من المصلحة ديالكم نتوما، باش انكم نتوما خدمت معكم ال détail ديال ال détail باش تعرفوا كيفاش تبقاو تخدموا. يلا نتمنى لكم التوفيق ومع السلامه، وان شاء الله في فيديو جديد.